وش يدير هذا الصمغ exact؟ هذا الصمغ مليح لكلش، مليح les reins، مليح البروستات، مليح le foie، مليح للسكر، مليح la goutte، مليح لكلش، surtout les reins. مليح. وش c'est une tisane ولا وش؟ لا لا، هو حب يجي من شجرة، شجرة spéciale في السودان، شجرة الهشاب. كاين مطحون وكاين حب. ويديروه في الماء؟ يديروه في الماء ويشربوه. تخرج لك شغل tisane. شوفيه ماء. يشربوا. ما يبانلكش اصلا، يبان ماء. Une fois في la journée ولا كيفاش؟ Deux fois، واحد الصباح وواحد في الليل، واحد à jeun de préférence، à jeun الصباح والاخر في الليل كي يجي راح يرقد ولا مع العشيه، parce que كاين لانه problème في les reins، les urines صافي، parce que هو يقوي les urines، يكثر. Voilà، صافي يشربوا. هادو يشربوا les personnes âgées normal، صغار كبار؟ صغار. ماشي صغار صغار. يعني صغار كامل. فوق 18 ملي ترضع تشربوا عادي، ما عندوش مشكل. بعد نعطي له يسيه. Voilà، c'est il est très bon surtout là. نزيدو نشوفو في la page Facebook. Voilà، تاع ياسر محمود ياسر محمود. المصري. المصري، voilà. الصمغ العربي الاصلي السوداني، ياسر محمود، تلقايه في فيسبوك وتلقايه في انستغرام. تليفونو. نعطيلك ال numéro تاعو. عطيني ال numéro نعيط له باش نديرو les commandes. عنده زوج numéro ات، 06 98 64 73 13، وعنده ال deuxième اذا ما حكمتهش تقدري تريبوندي، تبعتي له في واتساب ولا تعيطي له في التليفون. وشنو هو ال deuxième؟ 07 98 31 00 07. 07 98 31 00 07. نعم.